كل من يستمع إلى هذا المطرب الشامي وعلى شاكلته ممن يحمل في أغانيه كفرا واضحا بالله سبحانه وتعالى، يشبه محبوبته أن خصرها كجبل الأعراف في الجنة، والذي يقول أيضا داعس على القسم والنصيب، فهذا كفر بالله سبحانه وتعالى. فلا يجوز لأحد أن يستمع لهذه الأغاني، فحكمها الحرمة. فإذا أصبح بالأغاني كلمات كفرية انتقلت الأغاني من الحرمة إلى الكفر بالله. قال الله تعالى: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم بآيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. فالذي يستمع فإنما هو مثل من قال هذه الأغاني. إلهي بيسعد لي صباحكم الأكابر هذا. أول شيء شيخنا، إلهي بيقبرني صباحك. هي النقطة الأولى. النقطة الثانية شيخنا بلا مزاودة، يعني دقنك لهون أنت، يعني الدقن باين بتوزع علم على البشرية، بس أنا عم خبرك جبل الأعراف مش مثبتة إنه هي بالجنة، هي بعضها محل نقاش. جبل الأعراف وين أو هو ليه موجود بالضبط، هي نقطة ما عم زود عليك شيخ الكل أنت، يعني بس عم خبرك القليل من العلم الذي أملكه. النقطة الثانية شيخنا، من كفر مسلم فقد كفر. فما علي حاب افقسك وضايقك عن الصبح، بس اذا انا كنت هروح على جهنم مثل ما عم بتقول شكلك حتقعد معي تقبرني. اخر وحدة والله ما حكترن عليك، عندي هيك شوية معلومات ممكن يفيدوك بالمستقبل. الكفر بالله هو وصف مكتوب على جوجل هيك بسرعة بالمعجم شو يعني الكفر بالله. الكفر ألا وهو الإنكار. حبيت خبرك، يعني هي شغلة مش كتير مزبوطة اللي عم تحكيها. أتظن أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي عبثا تحاول لا فناء لثائر. أنا كالقيامة ذات يوم آت. أنا كالقيامة. مجاز، هذا مجاز. عم خبركم معلومات عامة يا أخي، اسمعوا مني وكبوا البحر. هذا الرد مو مشانكم، هذا الرد كرامة الحجة يلي دقت لي متضايقة منكم. والله لولا هيك فشرت واطلع رد على واحد منكم، هاي آخر مرة، بس كرامة الحجة عندي كبيرة. روقينا حجة.